هون بس بدي انتبه للداتا كيف مكتوبه، اذا ارقام ما اجمعهم كيف ما كان. يعني انا بالنسبه لإلي اذا عم باخذ 7، اذا اخذت 7 بلس 3 times 4، اوكي، هي ذاتها اذا اخذت 7 plus 3 times 4. هذا السؤال. جماعة الماثيماتكس فيهم يفيدونا؟ لا مش نفس الشيء. هات نشوف هو شو بده يعمل. فإذا أكيد مش نفس الشيء. فهون كرمال هيك هالسلايد معمول إنه بس كرمال نأكد أنا شو عندي داتا بدي أبعتها وبأي طريقة بدي أعمل برنت أوف داتا. في شغل كثير. نعم. أنا عم جرب عندي الدبل ستار اللي قلت لنا هي مثل الباور. نعم. ما اشتغلت، عم يعطيني ايرور. كيف عم بتجرب؟ حطيت كتبت سي ايكوال 3 ستار ستار 2 وحطيت برنت سي. لحظة ما اشتغل. لحظة إيهاب، أنت اللي عم تعمل عم تقول له سي ايكوال ستار ستار ستار، مش هيك؟ لا 3 ستار ستار 2. ايه لازم تحط انتر بارانتيز. لا لحظة جربت مع بارانتيز وضبطت. اوكي لحظة بس، هذا اللي عم تعمله انت، عم تقول له برنت سي. اوكي هون بس حتى نشيل هيدا. احول 9 ما اشتغل معي، ما بعرف. بدك تشوف شو عندك غلطة بعمل سبايدر. ايه على السبايدر عم اشتغل. اوكي ميرسي، وصل لحق. اوكي في مشكلة بالتابس، بس تحكي سبايدر عندك مشكلة بالتابس. اوكي السبايدر هو ديريفيشن من كورتانا، ديريفيشن من اناكوندا. اوكي كلهم سوا مرتبطين ببعضهم بعملية تابوليشن. اوكي ما بيشتغل تابوليشن غير اذا اشتغلت فور او وايل او اف. اوكي بقى كرمال هيك بليز مشي معنا ستيب باي ستيب بهالخبريات هودي، وواصلين لهيداك وحياتك واصلين عليه، وراح تشوف انه بفوتوا لنا بمتاهات بس حتى يبيعوا برودكت. اوكي طيب اوكي. لا انا بس عم جرب اللي عم نشتغلهم، مش اكثر من هيك. نو انا معك قلت لك دغري انت عم تجربه على اي سوفت وير. اوكي بدك تطمن لك بالك فيني هلا اجرب لك اياه دغري على الباي، راسبري باي او حيلا واحد منهم هي ذاتها. لا خلص شفته هون، بس انا عم شوف شو المشكله عندي. اوكي طيب اذا انا بدي اشتغل على داتا معينه، مثلا فيني اقول له انا هون ار كما باي 12 كما 3.14 50. اوكي هون شو بكون عملت انا؟ ار فاليو 12 واعطي للباي فاليو 3.1450. بفزوا جماعة المواد بيقول لي طيب أنا ضروري كل مرة
اكتب الباي مع الفاليو تبعيتها؟ بالوقت الحاضر نعم، بس قل له انا عيط لي import اوكي لللايبراري ماث، اوكي ساعتها ما عندي ولا اي مشكله ابدا، حيلا شيء باللايبراري ماث فيني استعمله. بس طالما مش عم بعيط ولا لاي لايبراري ابدا، فاذا مضطر اعرف الباي مثل ما هي. اوكي اذا جيت انا قلت له s equal i times r times 2، اوكي هاي شو معناتها؟ معناتها عم بقول له انا شو هيدي السيرفس بالنسبه لكم الاريا اوف سيركل ايكوال قد ايه؟ بعدين برجع بقول له print s كما type s كما type i اوكي وبسك. هون شو بكون عم بعمل؟ بقول له انا شو نوعيه الاس هيدي؟ هي انت فلوت او كاركتر. اوكي اذا انا مش عارف شو النوعيه اللي عم بكتبها، بقى اذا بده يعطيني هالفاليو هيدي، هون شو عندنا الغلطه على ما سكرت البارانتسز بعد التايب. ما سكرت بارنتز بعد التايب. شكرا. فاذا عظيم، اذا رح نقول له نحن ار كما باي equal 12 3.14 15 s equal pi times r times 2. اوكي عم بلش اول شيء print s، صح هيك؟ في دبل اي بس. بالاي اترك لغيرك مجال. في مجال؟ ايه رامي؟ في اي تاني، في في اوكي الاس قلبها. اوكي الاس بقلبها شو بها؟ مش كمان بدها كوتيشن مارك؟ بدها كوتيشن مارك. اوكي رح احط كوتيشن مارك، حط كما اس ثانيه، شو معقول يصير معي؟ بيطبع لي حرف الاس والفاليو تبع الاس. والفاليو تبع الاس. اوكي فاذا اس والفاليو تبع الاس. اوكي بس سؤال. هلا انا اذا ما بدي نعم سؤال، هلا الاس اللي طلعت هون هي اللي مش محطوط بقلبها كوتيشن مارك صح؟ محطوط اللي هي هاي اللي فيها كوتيشن. اوكي رح زيد عليها equal وزيد عليها اوكي اذا هون هن ضمن الكوتيشن، بينما الاس اللي هي مش ضمن الكوتيشن هي الرقم اللي طلع، هي الفاليو اللي عملت الباي تايمز ار سكوير. يعني بالارقام ما بنحط كوتيشن.
لا اذا انا بدي رقم ما بدي كوتيشن. يعني انا فيني اقول له هون انتبه شغله، فيني اقول له انا كما باي. فاذا شو بده يطبع لي هلا؟ بده يطبع لي الرقم وزياده عليه الار وزياده عليه الباي اللي هن without quotation. بينما اذا جيت قلت له انا هون quotation mark ار equal اوكي، وجيت قلت له quotation باي equal، هون شو بده يطلع لي؟ بده يطلع لي S equal total value of S, R equal value of R, pi equal value of pi. وضحت الفكرة؟ ايه وضحت. اوكي. هلا type of R, type of pi, type of S هن ايمتى بستعملهم؟ بستعملهم حقيقة إذا أنا عندي value مش عارف حالي إذا character إذا integer ولا float ولا شو ما كان يكون، ساعتها فيني أنا أقول له print type of. يعني إذا جيت أنا قلت له print type S أوكي، أعطاني الأس هي float. اوكي، اذا جيت انا قلت له print type R اوكي، بده يقول لي التايب R شو هي integer. ساعتها انا بشغلي بعدين وين بدي وقف صار حسب الاكسرسايز اللي انا عم بشتغله. اذا كان integer ساعتها بقدر اعرف انا بدي الريزلت هي totally integer، بقدر اعرف انا بالديفيجن شو بدي استعمل. واذا كانت فلوت بدي مرتجه بنشوف انا قديش بدي على اي رقم وقف، وانا بدي 3 ارقام بعد الفاصله بفاصله بدي اشوف ما هي كيف بدي وقف على رقم بدي اشتغل. اي سؤال قبل ما نخلص؟ رامي لا في لك شيء انا ماشي. اسئله؟ بس ماشي. أنا عفوا عندي سؤال قبل، لما فينا نحط بدون الأس نكتب بس جملة، يعني مثلا give me the value of S. سوري ما سمعت، هي قطش الصوت. نحن ما عم نحط فينا بس نحط S من دون، نحن ما بنحط S من دون quotation mark. بلا إيه هيدا عم عم قول تحكي فينا، عنها؟ فينا نكتب جملة يعني give me the value of S، ايه ولا ما فينا نكتب؟ قد ما بدك فيك تكتبي طالما ضمن quotation the value of اوكي s او وبتطلع the value value of square او the value اوكي. وفيني انا قبل هون اقول له تنفترض e equal e equal start اوكي، وقول له print uh, 25 times start اوكي run. اوكي وين غلطتي هون انا؟ 25 times
بس هون ستار تايمز اي. تايمز اي. انا عرفت ستار هي اي. اوكي، فاذا طبع لي 25 ستار، طبع لي اس توتال ذا فاليو اوف اس. اوكي، فيني زيد 2 بوينتس، فيني زيد اللي بدكم اياه ار ايكوال. هون صارت عمليه تجميل مثل ما انتم بدكم. اوكي، اذا انا ضيع بالفاليو شو هي، اذا كانت فلوت ولا انتيجر، فيني اقول له تايب. ساعتها بعرف حالي انا بهالتايب هيدا اي نوع من الارقام عندي عم بستعمل. جاوبتك هي؟ إيه شكرا.